اول حاجه باش غادي نخدموا هذا الموديل هذا، شوف اللي غادي نحتاجو 60 سنتيم على 140. 60 على 140، ديك 60 سنتيم هذيك 60 على 140 كنطويوها على 4. كتشوفوا كنطويوها على 4 بهذا الشكل هذا، باش غادي نخدموا فيها. هاد الموديل سهل بزاف، ما فيش الحساب والتعقيدات وداكشي، كيجي زوين كما شفتوا. غادي نبداو. اول حاجه غادي نبداو بها، كنجيو لهنا من التحت كناخذوا 10 سنتيم. هنايا عندنا 10 سنتيم وكنقطعوها، كنحيدوا هاد 10 سنتيم كنقطعوها. الا كان عندك مثلا شي طروفه ديال الثوب ولا شي حاجه، غادي نوليو نخدموا بها من بعد. غادي نديروا بها داك الحزام ولا دوك الحزيمات اللي عندنا في الكمام والتحت. الا كان عندك مثلا شي طرف شيطلق شيطلك منه شي طروفه اخرين ولا شي حاجه، كتاخذ غير نص متر فقط غادي يكفيك. غناخذو نجيو لهنا بحيث لكم هكا باش يبان هكا صافي. غنجيو من هنايا غادي نحسبوا 10 سنتيم. هيا 10 سنتيم فهاد الجهه هذه اللي مسدوده كنحسبوا 10 سنتيم، ومن هنا كنحسبوا 4 سنتيم. هي هنايا 4 سنتيم، وكنديروا هاد التقويره ديالنا غير بيدينا بشويه بهذا الشكل. هكذا من بعد غادي ناخذ بالنسبه للكمام، بالنسبه للكتاف عفوا، غادي نهبطوا نحسبوا هنايا هكا 20. هيا عندي 20 هنايا. من هاد العشرة هادي غادي نميلو السنتيم وغادي نشوفوا 20 جاتنا هنايا، وغادي نحسبوا 5 سنتيم. هيا 5 سنتيم. غادي نديرو خط بهذا الشكل بالطريقه هذه. غادي نديرو الخط ديالنا ما فيها لا حسابات لا والو، يعني باش حتى الناس اللي ما كيعرفوش ياخذوا قياس وكيفاش ياخذوا العبار يعني غتجيهم سهل. كنديرو لها بهذا الشكل هذا. بعد كنهبطو ب20 اخرى من هنا، كنوليو نهبطو عاوتاني من هنايا بهذا الشكل، كنهبطو ب20 اخرى. هنا كنديرو مستقيم. هاد 20 هادي بهذا الشكل هذا. كنجيو هنايا كندخلو غير بيدينا هي واحد شويه هكا بهذا الشكل. شفتو غير بهذا الشكل هذا كندخلو غير بيدينا. بغيتو تحسبوها يمكن لكم تحسبوها، كتدخلوا تقريبا بجوج ونص. غير بيديكم شويه هكا كتخدموها غير بيديكم هكا شويه، كندخلوها غير شويه، ندخلوا هذيك غير شويه كدا فقط، ماشي ما كنقوروهاش بزاف، وكنهبطوا لتحت
بخط مستقيم ايضا كنرجعو نبدلو بخط مستقيم على هاد الشكل هذا. على هاد الشكل هذا، يعني بسيطه سهله، فاش شي تعقيدات ولا شي حاجه ولا شي قوه الحساب بسيطه تماما. كناخذوا واحد من هذوك جوج اللي قطعنا، كناخذوا اللي هو الامام اللي غادي يكون لنا الامام، غادي نقصوا منه شويه، غادي نحسبوا 4 سنتيم بهذا الشكل، وكنوليو نقصوه بهذا الشكل هذا، وكنقطعو كنقصو في نتوما كنقصو في وحده فقط، وحده كنخليوها كما درناها ديال الظهر، وحده ديال الامام كنقصو منها 4 سنتيم، كنوليو نهبطو ب 4 سنتيم، كنوليو نقادو التقويره ديالنا وكنقطعو. بالنسبه للخياطه، اول حاجه غادي نبداو بها باش غادي نخيطو، غادي نحطو الثوب بهذا الشكل هذا، وغادي نخيطو بالنسبه للكتاف، غادي نخيطوهم من هنا حتى لهنا، ما نخيطوهمش كاملين، غادي نخليو تقريبا واحد 4 سنتيم، ما غاديش نخيطوها في الكتاف، وعاوتاني من هنا من التحت غادي نخليو تقريبا واحد 5 سنتيم هنايا من التحت، باش نبغيو نخليو تقريبا واحد 4 سنتيم، نخليوها 5 سنتيم، نخليوها هكايا هنايا، ما غنخيطوهاش هنا من هنا، نخليو تقريبا واحد 5 سنتيم لتحت من هنايا، وغادي نخيطو حتى لهنايا صافي. بعد ما كنخيطوها كنديروا لها تكميش من التحت كما كتشوفوا، ما كنكمشوهاش بزاف، يعني تقريبا 46 45 ما نفوتوهاش، وكنكملوا الخياطه جنب واحد كنربطوا فيه. من بعد ما كنخيطوا هذا اللي من التحت كنديروا له التكماش، نتوما ما كنكمشوش بزاف باش غادي نلصقوا له داك الحزام ديالو. كنجيبوا مستطيل كيكون فيه 10 سنتيم في العرض و 140 في الطول، 10 في العرض و 140 في الطول، وغادي نخيطوه وغادي ندورو عليه كامل على هاد سميتو هذا من التحت من هنايا، غندورو عليه كامل. غادي نجيو وغادي نخدموه بحال هاد الشكل، وغادي نخيطوه عليه كامل، وغادي ندورو عليه كامل، كنخليو واحد شويه من هنايا بطبيعه الحال باش كنحزموه، وغادي ندورو عليه كله بالخياطه. بعد كناخدو هذا الشكل هذا كنطويوه هكا، وكندوزو عليه بالماكينه من هذا الجنب ومن الجنب الاخر حتى هو، كنديرو من جوج جهات. كما كتشوفوا راه كنخيطو على الظهر، كنوليو نقلبو بهذا الشكل هذا، ثاني ناخدو من الجنب الاخر عاوتاني الطرف الثاني حتى هو غنديرو له نفس الشيء. من بعد كنجيو كنطويوه من هنايا بهذا الشكل، كنبقاو غاديين وكنخيطو بطبيعه الحال، غاديين وحنا كنطويو هادو بجوج كيجيو مطويين باش كيجيو مفينين.
كتجي هكا بهذا الشكل هذا. بالنسبه للكمام غادي نخدمو نتوما بنفس الطريقه بنفس الشكل، غادي نصوبهم، ولكن غادي نديرو في المستطيل غادي نديرو 7.5 على 100 في العرض 7.5 وفي الطول 100، وغادي يبقى لنا العنق فقط. غادي نطويوه بهذا الشكل هكايا وغادي نخيطوه، ندورو عليه كامل وغادي نخيطوه.